السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال الميكرو إيكونومي ديال السمستر 1. في هذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غنشرح لكم واحد البارتي في الدرس ديال الميكرو إيكونومي. هاد البارتي كتخص ليكيليبر جينيرال، لان في لي بارتي اللي كنا كنشوفوا في الميكرو ايكونومي واللي اغلبيه ديال البروف اللي كيقراو الميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1 سواء بالنسبه لي كومبورطمون دي كونسوماتور ولا لي كومبورطمون دي بروديكتور، من كندرسوا ولا من كنحدوا ليكيليبر دي كونسوماتور ولا ليكيليبر دي بروديكتور. هاد ليكيليبر اللي كنحدوه راه ايكيليبر بارسيال، يعني كنشوفوا غير واحد لا بارتي اللي كنشوفوا مثلا غير لا فونكسيون ديوتيليتي ديال ولا لا فونكسيون دو برودكسيون، ليوتيليتي ديال الكونسوماتور ولا البرودكسيون ديال البروديكتور، وكنشوفوا لي كونترانت ديالهم. لي كونترانت هما الكونترانت بيدجيتير، الغوفوني بور لو كونسوماتور اي لي كو بور البروديكتور. يعني ما كنشوفوش شي حاجه اخرى، يعني غير ايكيليبر بارسيال. دونك في ليكيليبر جينيرال كنشوفوا اوتر شوز، يعني ملي كندرس باغ اكزومبل ليكيليبر جينيرال ديال الكونسوماتور، يعني ما كنشوفش غير لا كونسوماسيون ديالو، كنشوف حوايج اخرين، كنشوف مثلا لوفر دو طرافاي ولا كنشوف اللوازير. هادشي علاش دابا غنشوفوا هاد البارتي ديال لاربيتراج طرافاي لوازير ولا كونسوماسيون لوازير. دونك en théorie économique on appelle loisir. شنو كنعني بكلمة loisir؟ on appelle loisir le temps de non travail. حيت دابا واحد الشخص كيف ما كان مثلا لو طون ديالو اللي كنسموه اش، اللي كنعبروا عليه باش، لو طون ديالو الوقت ديالو كيقسموا بين جوج حوايج. كيقسموا بين لو طرافاي يعني العمل وواحد الوقت واخا اللي ما كيخدمش فيه. داك الوقت اللي ما كيخدمش فيه كنسموه لوازير. دونك لوازير هو لو طون دو نون طرافاي. باغ كونسيكون لو طون دو لوازير اللي كنرمزوا ليه ب ال صغيره minuscule est le complément des temps de travail noté L كبيرة. Donc pour toute période de temps donné، يعني أن toute période ديال واحد الشخص ساعات مثلا 24 ساعة في النهار راه واحد لا بارتي كتمشي لو طرافاي، والبارتي اللي ما كيخدمش فيها في لو طون راه كتسمى الوازير. دونك لو طرافاي كنوطي ليه ب L، لو طون دو طرافاي L، et le temps de loisir L صغيرة minuscule، او لو طون ولا الساعات بصفة عامة كنرمزو لها ب H. دونك لاربيتراج طرافاي لوازير، يعني لاربيتراج يعني كنشوفو هنايا واش نقصو من ساعة العمل باش نزيدو في اللوازير ولا نزيدو في اللوازير باش نقصو في ساعة العمل. دونك هذا اربيتراج، يعني شنو غنديرو باش نقصو من هذا ولا هذا، مقارنة. Donc l'arbitrage travail-loisir revient à déterminer le panier optimal des consommateurs pour une satisfaction particulière qui est l'utilisation de son temps disponible. Donc ملي كنقولوا l'arbitrage travail-loisir هنا كنتكلموا على اننا نحدوا واحد الباني اوبتيمال، باني دو بيان، بحال اللي كنخدموا في ليكيليبر بارسيال، ليكيليبر دو كونسوماتور كنحدوا لا كونتيتي دو بيان اكس ولا كونتيتي دو بيان ايغريك كي ماكسيميز مثلا لا ساتيسفاكسيون ديال لو كونسوماتور. دونك اوسي هنايا كنديتيرمينيو لو باني اوبتيمال دي كونسوماتور، ولكن ماشي باني اوبتيمال اللي فيها اكس و ايغريك، نو، هاد الباني اوبتيمال فيها لو بيان اكس، لا كونتيتي اوبتيمال كونسومي ديال بيان، اي la quantité optimale de temps de loisir utilisé. يعني كنشوفوا كنبرون en considération le temps de loisir، يعني باش يوصل للساتيسفاكسيون ديالو، يعني كنديروا واحد لاربيتراج طرافاي لوازير. باش تفهموا اكثر نشرح لكم. دونك هاد لو باني est composé de deux biens possibles qui sont substituables et qui sont exprimés en unité de temps travail L، le travail le loisir L. يعني أن هاد الباني دو بيان
كيكون فيها دو بيان. هادي بيان ماشي دوك لو بيان العاديين السلعه اللي كتستهلك، نو، ترافاي لوازير، يعني اما يختار ترافاي اما يختار الوازير. دونك غنحدو لي كومبينيزون اوبتيمال ديال هاد لو ترافاي اي لو لوازير، يعني باش يحقق واحد لا ساتيسفاكسيون لا كونسوماسيون ديالو، شحال خاصو يستعمل ديال لو ترافاي وشحال خاصو يستعمل ديال الوازير. داكشي علاش قلنا كنشوفو لاربيتراج ترافاي لوازير. يعني في ليكيليبر بارسيال كنا كنحدو غير لي كومبينيزون دي بيان، يعني كنقولو خاصو باش يماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون ديالو خاصو يكونسومي باغ اكزومبل 10 انيتي من اكس و15 من انيتي من ايكغيك. يعني ما كنشدوش بعين الاعتبار لو طون دو ترافاي ولا طون دو لوازير، ما كنشدوش، يعني ما كنشدوش بعين الاعتبار لو مارشي دو ترافاي، يعني ما كنشوفوش لوفر دو ترافاي ولا لوفر دو لوازير. دابا ملي كنقول لاربيتراج ترافاي لوازير يعني خاصني نحدد لا كومبينيزون اوبتيمال، يعني شحال الكونتيتي ديال البيان يعني كونسوم مثلا في اكس، وايضا نحدد الكومبينيزون اوبتيمال ديال الكونتيتي دو ترافاي والكونتيتي دو لوازير اللي خاصهم يستعملهم مع هاد لا كونتيتي دو بيان باش يحقق واحد لا مارك واحد لا ساتيسفاكسيون ماكسيمال ديال لوتيليتي ديالو. دونك هنايا بالنسبه قبل ما نهضر لكم على لو كونترانت بيدجيتير، اول حاجه نهضر لكم على الكونترانت بيدجيتير هو الاول. لو كونترانت بيدجيتير ديال الكونسوماتور الا كنا كندخلو ترافاي ولوازير راه ماشي هو نفس الكونترانت بيدجيتير اللي كيكون عنده في لو كا ديال ليكيليب بارسيال. الكونترانت بيدجيتير دو كونسوماتور في ليكيليب بارسيال هو ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايكغيك بي دو ايكغيك، يعني ما كنشدوش اوترو فاريابل، يعني ما كندخلوش l'offre de travail ou la loisir. Donc, le contrat budgétaire, les consommateurs sont donc contraints par leur budget et par leur temps dont ils disposent. يعني هذا الشخص les contraintes اللي كيواجهوه ماشي les contraintes ديال les budgets، mais ايضا les contraintes ديال le temps. حتى هذاك لو طون مثلا لو طون دو لوازير ولا لو طون دو ترافاي راه كيأثر على لا كونسوماسيون ديالو، كيأثر على لا ساتيسفاكسيون ديالو. باش نفهمو اكثر هذا هو لو كونترانت بيدجيتير. الا شدينا بعين الاعتبار ترافاي لوازير شنو هو البري في الكونسوماسيون، يعني في الكونتيتي كونسومي، البري في الكونتيتي كونسومي هذه لا كونسوماسيون ديال واحد لي بيان اكس باغ اكزومبل، والبري ديالو كتساوي دبل في في ال. دبل في شنو هو دبل في؟ هو السالير ديال لو ترافاي، الاجر ديال العمل، ال هو لا كونتيتي دو ترافاي زائد لو ريفوني ديالو، زائد لو ريفوني ديالو. دونك هذا هو الكونترانت بيدجيتير بالنسبه للكونسوماتور الا شدينا بعين الاعتبار لو بيدجي اي لو طون دون ال ديسبوز. دونك هنا عرفنا بان لو طون ديسپونيبل بور ان كونسوماتور راه كيقسموا بين لو ترافاي اي لو لوازير. دونك اش لو طون ديسپونيبل راه هو le temps de travail L زائد le temps de loisir L minuscule. دونك غنجيو نعوضو هاد L بهادي. دونك غنحاولو نجبدو شنو كتعني L. L هي اش موان L صغيرة، يعني أنا le temps de travail هو le temps total ولا le temps disponible moins le temps de loisir. دونك نعوضو هنايا البري في لا كونسوماسيون كتساوي le temps de salaire ولا السالير ديال لو ترافاي fois مضروبة في l'heure disponible في le temps disponible moins le temps de loisir زائد le revenu. دونك هنايا غنحاولوا نشرو هادي، نشرنا هادي غنديرو على الشكل هذا، غتكتب لنا لو كونترانت بيدجيتير على هاد الشكل. هاد الشكل غنبقى نخدمو به ديما. هو البري في لا كونسوماسيون، البري في لا كونسوماسيون يعني البري ديال البيان في لا كونتيتي كونسومي ديال البيان. هذا لا كونتيتي السيره هي لا كونتيتي كونسومي مثلا ديال واحد البيان اكس زائد W هو لو بري ولا لو سالير دو ترافاي مضروبه في لو طون ولا لا كونتيتي ديال اللوازير، يعني شحال الساعات اللي كيدير في اللوازير ديالو، يعني الساعات اللي ما كيخدمش فيهم. شنو كتساوي؟ كيساوي W هو لو سالير نفسه بري دو سالير مضروبه في لو طون ديسپونيبل ولا طون توتال، يعني لا كونتيتي دو طون توتال زائد لو ريفوني. دونك هاد P C زائد W في I كتسماو لي ديبونس. دونك لي ديبونس دو كونسوماتور هما لي بري في الكونتيتي كونسومي
زائد السالير في اللوازير، حيت اللوازير راه كيتعتبر بحال ديبونس، حيت ديك الوقت ديال اللوازير راه هو كيستهلك في اللوازير. يقدر يمشي للكافي ولا يمشي للتياتر ولا يمشي للسينما ولا يسافر ولا. دونك هنا راه سو سون دي ديبونس، اللوازير راه سو سون دي ديبونس. دونك شنو كيساوي؟ كيساوي دبل في اش زائد ار. هاد دبل في اش زائد ار هما لي ريسورس ديالو، لي ريسورس. دونك يعني لي ريسورس هما الغوفوني. هاد الغوفوني راه انديبوندون دو ترافاي. هاد الغوفوني هادي راه ما عندوش علاقه بالترافاي، هذا غوفوني نون سالاريال. شنو كنزيدو ليه؟ كنزيدو ليه لو طون ديسپونيبل عنده مضروبه في البري دو سالير. مثلا هو باغ اكزومبل عنده 24 ساعه في النهار، هذا هو لوغ باغ اكزومبل. هنا السالير هو مثلا كيتخلص 10 دراهم للساعه، دونك يعني نشدو 10 نضربوها في 24 ونزيدو على الغوفوني، هذا هو لي ريسورس ديالو. دونك دابا نشوفو هنا لوبتيموم دو كونسوماتور سالاري. دابا لوبتيموم ديالو يعني هاد الكونسوماتور سالاري كنشوفو لوبتيموم ديالو، حيت في الاول ما كنشوفو غير ايكيليب بارسيال، يعني ما كنشوفوش لو مارشي دو ترافاي. دابا كنشدو اون كونسيديراسيون لو مارشي دو ترافاي، ايكيليب جينيرال. دونك هنايا بالنسبه هنا لا فونكسيون ديتيليتي ديال واحد لو كونسوماتور سالاري تتكتب بهذا الشكل: اي كتساوي اي في سي اي، يعني كيكون فيها دو فاريابل اللي هما سي و ال. سي هو لا كونتيتي كونسومي دي بيان و ال هو لو طون دو ترافاي. دابا هنا ليتيليتي ديال واحد لانديفيدي ديبون دو سون نيفو دو كونسوماسيون، يعني سي شحال استهلك، اي دو سون لوازير يعني شحال ديال لو طون كيدير في لوازير. دونك هنايا واحد لاغبيتراج اي نيسيسير. اربيتراج ضروري خصنا ندير واحد لاغبيتراج اي نيسيسير. علاش لاغبيتراج اي نيسيسير؟ l'arbitrage est nécessaire car pour consommer plus, il doit diminuer son loisir. باش يقدر يستهلك كتر، يعني باش يستهلك كتر خصو يصرف. دونك باش يصرف كتر شنو خصو يدير؟ خصو يزيد يخدم. دونك حنا قلنا في العلاقه ان لو طون ديالو هو واحد لو طون دو ترافاي زائد لو طون دو لوازير. دونك قلنا باش يستهلك كتر راه خصو يخدم كتر، يعني عاد يزيد في لو ترافاي، دونك الوازير غينقص. دونك باش يقدر يكونسومي كتر elle doit diminuer son loisir et l'inverse. باش يقدر يكونسومي اقل خاصو يزيد في الوازير ديالو. دونك داكشي علاش ان لاغبيتراج ترافاي لوازير اي نيسيسير باش نعرفو شنو هو لامباكت ديال لو طون دو ترافاي و لو طون دو لوازير على لا كونسوماسيون، حيت هذا كيتعتبر كونترانت. حيت الا زاد في الوازير ديالو راه هذاك لا كونتيتي كونسومي راه كتنقص، ولا نقص في الوازير ديالو راه لا كونتيتي كونسومي كتزاد. دونك هنايا بالنسبه لوبتيموم دي كونسوماتور سالاري ليكيليبر ديالو. دونك l'individu va déterminer conjointement le travail L étoile، خاصو يحدد L étoile يعني ولا لو طون دو لوازير L minuscule étoile، يعني لا كونتيتي اوبتيمال اللي خاصو يخدم فيها ولا كونتيتي اوبتيمال اللي خاصو ما يخدمش فيها باش يحقق لوبتيموم، اي لا كونتيتي كونسومي. دونك هذا هو ليكيليبر دو كونسوماتور سالاري. يعني ما كنحدوش ليه غير لا كونتيتي اوبتيمال كونسومي دي بيان، مي ايضا كنحدو ليه لا كونتيتي دي اوبتيمال ديال لو طون، شحال من ساعه خاصو يخدم وشحال من ساعه ما خاصوش يخدم فيها الوازير. دونك طريقه باش نماكسيميزيو لا ساتيسفاكسيون اي كنخدمو عادي بلا ميثود دو لاغرانج ولا تي ام اس اللي بغيتو. دونك كنماكسيميو هاد لا فونكسيون ديتيليتي ديالو سو كونترانت بيدجيتير. الكونترانت بيدجيتير هو هذا ديالو، مفهوم؟ دابا نشدو اكزرسيس. ان كونسوماتور dont la fonction d'utilité dépend de la consommation d'un bien X et de temps de loisir L dont elle peut profiter. Donc la fonction d'utilité ديالو اللي فيها deux variables هما la quantité consommée du bien X اللي كنرمزو لها C et le temps de loisir L minuscule. شنو كتساوي؟ كتساوي 0.5 C في L ولا X، راه بحال درتو X ولا C. دونك هادي لا فونكسيون d'utilité ديالو. Donc le consommateur fractionne son taux total H. Donc avec le taux total dialogue ou la disponible dialogue en temps
de travail L majuscule et en temps de loisir L minuscule. Donc le taux total ديالو كيقسموا بين le travail et le loisir. Donc W est la rémunération de travail. W هو الأجر اللي كيشد على الترافاي. Et P le prix de bien X. P ou le bien X ou le ديال consommation. Donc première question, donner la contrainte budgétaire. Deuxième question, donner la fonction de la demande de bien X, il y a la quantité demandée ou la consommée de X, le temps de loisir utilisé et le temps de l'offre utilisée. هادشي كلشي باش نحققوا لوبتيموم ديالو، يعني باش يماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون ديالو، شحال خاصو يستهلك من اكس، شحال ديال الوقت خاصو يخدم، وشحال ديال الوقت اللي خاصو ما يخدمش فيه لوازير. دونك هذا هو ليكيليبر ديالو. Après question 3, calculer les quantités de X, L et le prix, les quantités consommées de X, le temps de loisir, le temps de travail, si le revenu égal à 96 dirhams, le taux de salaire ou le prix de salaire 12 dirhams et le prix de bien X 16 dirhams. Donc نخدموا على بركة الله هذا l'exercice هذا. دونك أول حاجة نبداو بها هو الجواب للسؤال الأول اللي هو الكونترانت بيدجيتير. دونك جاوب على السؤال الأول نحدو الكونترانت بيدجيتير. الكونترانت بيدجيتير راه ديجا عطيتكم لا فورميل ديالو ديريكتومون عاد تكتبوها. قلنا الكونترانت بيدجيتير هو البري في لا كونتيتي كونسومي في لا كونسوماسيون زائد اش زائد دبليو لو بري دو سالير كنضربو في لو طون دو لوازير ال. شنو كيساوي؟ كيساوي دبليو في لو طون توتال اش زائد لو ريفوني ار. دونك هذا هو contrainte budgétaire. مفهوم؟ دونك سي سا لو contrainte budgétaire. هذا حفظوها وعقلوا عليها. كيسيون 2. كيسيون 2 هو خاصنا اش نديرو؟ نحدو ليكيليبر لي فونكسيون دو لا دومون، ليكيليبر دو كونسوماتور. دونك غنخدمو بلا ميثود دو لاغرانج. غنخدمو بلا ميثود دو لاغرانج. نستعملو لا ميثود دو لاغرانج. دونك la fonction de Lagrange, pour maximiser, elle يكونوا فيها 3 variables. اللي هما la quantité consommée C de X, le temps de loisir L minuscule et lambda. شنو كتساوي؟ غتساوي لينا la fonction d'utilité. La fonction d'utilité قلنا هي 0.5 C L هذه فونكسيون زائد لامدا راه بحال الشكل هذاك. وكنديروا لو كونترانت بيدجيتير. غير الكونترانت بيدجيتير خاصني نحاول ندير واحد الحاجه اش نكتبها بحال هذا الشكل توجور دبليو في اش دبليو في اش. دونك غنزيدوا ليها ار. دونك شنو غنقصوا؟ غنقصوا منها هاد الجوج هادو غيتنقصوا. ناقص prix de la consommation زائد W في le temps de loisir. Donc هذا هو la fonction de Lagrange. Donc غنديرو condition de premier ordre. Condition de premier ordre هي أن les dérivés partiels par rapport à C, par rapport à L, par rapport à lambda خاصهم يكونوا nul égal à 0. Donc نحسبوا les dérivés partiels. يعني خاص الاشتقاق par rapport à C, par rapport à la quantité consommée égale à 0, l'ishtiqaq par rapport au temps de loisir L égal à 0, et l'ishtiqaq par rapport à lambda égal à 0. Donc, c'est l'ishtiqaqat. Donc, ceci implique دونك غنشتقوا عادي بحال اللي مولفين في الميكرو ايكونومي. نشتقوا هادي بدل سي سي واحد. دونك غتبقى لي 0.5 ال. ابخي غنشتقوا بدلاله سي، يعني نشتقوا غير سي. هادشي هذا غنشرو. دونك دبل لامدا دبل في اش هذا 0 لامدا ار 0
لامدا دونك هادي عاد نشروها، هادي عاد تنشروها ياك، نشرتوها تخرج لكم بحال هكا دبل في اش زائد لامدا ار ناقص لامدا بري لا كونسوماسيون زائد ناقص عفوا هادي راه ناقص ماشي زائد ديزولي. دونك هنا غتكون ناقص ماشي زائد ناقص لامدا دبل في ال. دونك هادي هي. دونك غنشتقو بدالة السي، هادي الصيغة ديالها صفر، هادي صفر، هنا السي واحد، دونك بقات لينا ناقص لامدا بي، وهادي راه صفر، دونك هذا هو الاشتقاق بدالة ال. دابا دالة السي، دابا نشتقو بدالة ال، هنا الاشتقاق ديال ال واحد، دونك غيبقى ليا 0.5 سي. غنشتقو بدالة لامدا، عفوا دالة ال، هادي صفر مكايناش ال، هادي صفر هادي صفر، هو ال واحد، دونك بقات ليا ناقص لامدا دبل في كتساوي صفر. والاشتقاق بدالة لامدا هادي صفر، اشتقو هادي بدالة لامدا، دونك هي هادي لامدا واحد، دونك بقات ليا دبل في اش زائد هنا لامدا واحد بقات ليا ار، هنا واحد ناقص بري لا كونسوماسيون ناقص هادي تا هي واحد لامدا واحد دبل في لو طون دو لوازير، دونك ايكال ا زيرو. دونك غنحاولو نجبدو لامدا كل حالة. لامدا في الاول شحال كتساوي لامدا هنايا؟ لامدا كتساوي لينا 0.5 ال على بي، و لامدا كتساوي ليا 0.5 سي على دبل في. دونك هنا المهم عندنا هو لامدا، هادي لامدا الملتيبليكاتور دو لاغرانج. دونك من هاد لامدا شنو كنستافدو؟ كتلاحظوا مزيان معايا ان لامدا كتساوي هادي وكتساوي، يعني شنو يعني؟ هاد جوج مساويين، لان 0.5 ال على بي كتساوي 0.5 سي على دبل في. دونك شنو غنديرو؟ غندير نبدلو، نجيبو هذا هنا وهذا نجيبو هنا، عفوا هذا نجيبو هنا، هذا فاش غنديرو؟ هاد دبل في نجيبوه هنا، وهاد 0.5 ال نجيبوه هنا. دونك شحال يخرج لينا؟ يخرج لينا 0.5 سي على 0.5 ال يساوي ليا دبل في على بي، دبل في على بي، هي دبل في على بي. دونك 0.5 تختزل مع 0.5، غيبقى ليا سي على ال كتساوي دبل في. دونك حنا بغينا سي لا كونسوماسيون، شنو هو الفونكسيون ديالها؟ سي كتساوي دبل في على بي في ال، ها هي. دونك هادي مهمه عندنا، جبنا اول ايطاب درناها. دابا غنمشيو نعوضو في لا كونترانت بيدجيتير، ها هو لا كونترانت بيدجيتير، غنعوضو هذيك السي بداكشي اللي خرجنا، هاد السي هنايا. دونك الكونترانت بيدجيتير قلنا هو البري في لا كونسوماسيون، دونك لا كونسوماسيون نعوضوها بهادي، دونك دبل في سور بي في ال زائد اش، قلنا زائد دبل في ال كتساوي دبل في اش زائد ار. دونك هنا غنختزلو ب بي، غيبقى لنا دبل في ال زائد دبل في ال، يعني هي 2 دبل في ال. شنو كتساوي؟ كتساوي دبل في اش زائد ار. حنا بغينا حنا كنقلبو، عرفت قلنا كنا كنقلبو على ال، هاد ال ايطوال شنو كتساوي؟ يعني ال اش كتساوي؟ دونك ال حنا بغينا ال ايطوال تكافئ ال ايطوال لا كونتيتي اوبتيمال ولا لا فونكسيون دو لا دوموند، هي غنشدو هادي دبل في 2 دبل في تقسم على هادي، هي دبل في اش زائد ار
على W. دونك هذه هي لا fonction de la demande de temps de loisir. هذه la fonction de la demande des temps de loisir. يعني le temps de loisir اللي كيحقق هذا الكونسوماتور l'optimum ديالو l'équilibre ديالو هذا هو la formule ديالو. هنا ça dépend de quoi? Ça dépend du salaire de travail, l'heure totale et le revenu non salarié. Donc شي عنده علاقه بهذا الشيء. دابا باش نجبدو السي باش نجبدو لا كونتيتي اوبتيمال اللي كيستهلك من بيان اكس غنجيو نعوضو ال هنايا باش لقينا. دونك يعني ان سي ايطوال قلنا هي دبليو سور بي. دونك دبليو سور بي نضربها في اش، نضربها في هذه دبليو اش زائد ار على 2 دبليو. دونك دبليو غتمشي مع دبليو. دونك اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا ان لا كونتيتي هاد سي ايطوال هي اس، هي دبليو اس زائد ار على 2 بي. دونك سي ايطوال تساوي دبليو اش زائد ار على 2 ها نجبدنا فوانا نجبدنا لا دوموند de la consommation de bien x. ها هو la quantité demandée de bien x. هذا هو لا فورمول ديالها. شكون كيأثر فيها؟ كيأثر فيها لو سالير ديال لو travail, l'heure totale et le revenu et le prix de bien x. بقى لنا دابا نجبدو الايطوال لو طون دو طرافاي، شحال ديال الساعات خصو يخدم باش يحقق لوبتيموم ديالو. دونك حنا عرفنا بان العلاقه كتقول لك ان عندنا ان اش كتساوي ال زائد ال. حنا بغينا ال هي اش، دونك ال هي اش موان هي اش موان ال ايطوال. الايطوال راه حددناها، يعني ان ال ايطوال هي اش ناقص داكشي اللي لقينا في هادي دبليو اش زائد ار. دبليو اش زائد ار على 2 دبليو. دونك نحسبو الايطوال هنا غنوحدو المقام، يعني غتكون 2 دبليو في اش ناقص هادي نديرو لها قوس دبليو في ار دبليو عفوا هذا راه دبليو في اش ماشي ار دبليو في اش عفوا هادشي دبليو في اش دبليو في هنا قوس دبليو في اش زائد ار الكل على 2 دبليو في. دونك ابخي نشروها هي 2 دبليو في اش ناقص دبليو في اش زائد ار، عفوا غتكون ناقص ار لان الاشاره غادي تتغير، ناقص ار ماشي زائد ناقص ار على 2 دبليو في. دونك يعني ان اش شحال كتساوي كتكافئ ان ال ايطوال هاد لا كونتي دو طرافاي اوبتيمال la fonction de la demande هذه la fonction de l'offre ولا دو طرافاي. دونك هي اش هي دونك الا شدينا 2 دبليو في اش ناقص دبليو في اش هي دبليو في اش ناقص ار على 2 دبليو في. دونك هذا هو لو طون دو طرافاي هكا باش اكسبريمي. بقات لينا اخر كيستيون نحسبو فيه سؤال رقم 3. هو نحسبو هذا عطاونا ان الغوفوني كيساوي 96 درهم، دبليو في كتساوي 12 و اونفان بي كتساوي 6. نحسبو لي كونت. نبداو اول حاجه بلا كونسوماسيون، لا كونتيتي كونسومي دي اكس. لا كونتيتي كونسومي نمشي لا دوموند دي اكس، ها هو نعوض بداكشي اللي عطاوني، ها هو
عطاوني دبليو، عطاونا سميتو، عطاونا اوسي عفوا حتى لوغ توتال اش نسيت ما درتوش، اش كتساوي 24 ساعة. يعني هذا هو لو طون 24 ساعة، هذا النهار كامل 24 ساعة. دونك قلنا سي هو دبليو اش، ها هي دبليو اش زائد ار على 2 بي. دبليو اش دبليو هي 12، دونك 12 في 24، دونك زائد غوفوني 96 درهم على 2 في بي. 2 في بي 6 في جوج هي 12، دونك غتخرج ليا الكونتيتي كونسومي هي 32. دونك خصو يستهلك 32 unité de X. هذا هو لا كونتيتي كي ماكسيميز لا ساتيسفاكسيون. دابا L étoile. Pour L étoile نشوفو لا دوموند دو L، ها هو W H زائد R على 2 W، دونك يعني 12 في 24 W في H 12 في 24 زائد 96 في 2 W. W هو 12، يعني 2 في 12 هي 24، دونك كتساوي ليا 16 ساعة. دونك 16 ساعة ديال اللوازير. دونك بالنسبة ل L حنا عندنا العلاقة كتقولك أن L إيطوال بحال بتعوضوا في لا دوموند بتكتبوها L إيطوال هي H ناقص L، هادي 24 ناقص 16، دونك كتساوي 8. دونك هاد لو كونسوماتور باش يحقق لوبتيموم ديالو، هاد لو كونسوماتور سالاريي خاصو يستهلك 32 انيتي من اكس، خاصو يخدم 8 ديال السوايع، وخاصو ياخد كوقت للوزير اللي هو 16 ساعة. نتمنى انكم استفدتوا من هاد البارتي هادي اللي سولوا عليها بزاف ديال الطلبة. راه ماشي كلشي كيقرا هادشي، غير الناس اللي كيقراوها هما اللي يتبعوا هاد لابارتي هادي. كان معكم استاذ كريم ايكونوميست.